عمري دبه. جيب هذا على راسك روح. شوف قد مسخره. انت رفوسي. تفضل. انزل لي راس براس. وين؟ اللي تبيه. يلا امشي نقاط. تبي هذه هوكي؟ امشي نقاط فيها. لا تستعبط عمو فهد. شوف يقول ننزل نقازيات. ما ايش يقول؟ ما يصير. تنزل لي هوكي هذه؟ هذه والله. شوف على من ينزلك راس براس؟ قطان. تلعب راسك. شورك. الحب ما فيها شيء. ناتشز يبيعون هناك. عاد احنا بالمحل. عاد جاي واحد حقه نفس الشيء وانا نفس الشيء. اوه كاهو شوفه. على ما نشوفه. يلا. شنو التحدي عشان نفهم؟ تم راضي. نتحدى بالبوكس اقوى. البوكس اقوى يروح الثاني بوكس. اقسم بالله تعرفنا انت. شوف عرفني من هو؟ لا على طير. خلاص حيوان شاطر. دقيقة بس دقيقة يا حيوان. شوف القطان. فوز بحطها هنا نشوف فيها. وينها عود القطار ما يطلع. روح. الله. لا يا حبيبي الجمال ما يخدم منك يا عمري. لا تبين اعمل هيك بتبين لان اول مره بتحط ايدك علي فاعمل هيك. انا احبك. ايوه انا احبك والله بس ادري مصور شيء. صار عدل. لا ابو عدول. هلا ابو عدول. هلا بحلوه. شو الاخبار؟ هلا حبك. شوفه بيدوس. منو بيدوس؟ هلا هذا الحمار هذا. اوه قاعد تسمع اغاني بعد ايش فيك؟ حط اغاني خلينا نسمع. هلو. شوف وين حط اغاني. هلا المسوي. هلا بالله الكبير الواحد. هلا حبي تمام شلونك؟ زين خلاص اسكر سناب ولا شو؟ لا سوري كنا احنا رحنا نتابع خلاص. من الشرند الطيب. الله شنو الشرند. ايش فيكم تشتغل؟ بس سكتوا يا بس. شنو شوفوا عمي ابو علي همبرجر وسووا لنا اكل. غدا ما ايش قلت انا؟ ابسك انا ضيع. هذا شنو عمي؟ حميسة لحم. وهذا اللي بالنص عيش واللي على اليسار؟ على اليسار عيش بعد. عيش؟ مجموعة صعبة وايد عيش. ايه ما شاء الله وايد ناس. كلنا الجروب عشان شي وايد. عمي انا بس بقول شيء حق المتابعين. بقول لهم ان عمي ابو علي ما حد يقدر عليه باكل البحري. ما حد يقدر عليه. حتى الاكل عادي بس بالبحري يعني يقحص قدامكم بالاكل. هذا اللي بقول لكم اياه بس. عمي انا تلفوني كله بالغرفه وكله فوق فيعني امس ما صورت الغداء واللي قبله لان كنا قاعد نسبح ولويه. عمي تصدق وتآمن بالله وقسما بالله ان انا قاعد اشوف المحادثات في ناس داشين علي يقولون يبون سنابك. بعد لهم سنابك بعد شوي. عم بوصل الفوق.
الله الله عمي. ملك الطماط. وهذا راجو بعد قاعد يساعدنا. خيل عيش الابيض. نسوي عيش. اخي عمي